قفلتيه ليه؟ اصل الدنيا بقى. هسيب الباجور والع عشان يدفي المطرح. سلامتك. حاسه بشويه تعب. اعصر لك ليمون على الشاش. ليمون؟ جيبي ما يخلاش منه ابدا. عجبت لاهل مصر كيف يمرضون وفي بلدهم الليمون. خدي راحتك اتمدلي على السرير. الصف العسكري بيدفي تمام. اوعى يا امام مخك يروح كده ولا كده ولا عقلك يقول لك دي عينها راحت في النوم ومش دليانه بحاجه. ايه ده اللي يظن فيك السوء قطع رقبته. يا ست الستات انت امانة في رقبتي. ده انت زي ما دخلتي زي ما هتخرجي شريفة عفيفة. اشربي الشاي هيدفيكي.